السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم في قناة أطباق مريم. اليوم جبنا لكم وصفة رمضانية تحليوا بها في الليل، وهي مقرود السنيوة. نحتاج لهذه الوصفة 3 كيسان سميد. السميد لازم يكون متوسط. ونزيدو 3 معالق فرينة، نحطو شوية 2 معالق سكر، نخلطو النواشف مع بعضها. نحطو شوية ملح، نص ملعقة صغيرة ملح كيما هكا. ونبداو نبسو فيه بالسمن، نزيدو كاس سمن ونكملوه بالزيت ناقص صبع، نكملوه به ونبداو نبسو في العجينة تاعنا. نحكو بين يدينا حتى يدخل مليح هذاك السمن في السميد كيما هكا. السمن تاعنا ودخل مليح في السميد، نخليوها ترتاح مدة ساعة كاملة ومن بعد نرجعو نبلوها بالماء والزهر. نروحو الآن نحضرو الغرس تاعنا. عندنا كمية من الغرس، نحطلو شوية قرفة، شوية قرنفل، شوية زبدة، ونخلطو مليح. ندخلو كلش في بعضها مليح، شوية زهر، نحطولها شوية جلجلان محمص عجل بنها. هذه حاجة زايدة، اللي ما عندوش مش لازم. راهي عدات ساعة من زمان. الان نبداو نبلو في العجينة تاعنا بالماء وزهر، نبداو نرشو بشوية ونشوفو. نلمو برك بالصوابع، نلمو برك بصوابعنا ما نعجنوش. شوفوا القوام اللي نتحصلوا عليه كيما هكا. نخليوها ترتاح ربع ساعة ونبداو نخدمو في المقروط تاعنا. بعد مرور اكثر من ربع ساعة نشوفوا العجينة تاعنا، شوفوها مازالت طرية، est-ce que شربت c'est bon ولا لا. راح نزيدو لها شوية زهر، كان لقيتوها يبست نزيدو لها شوية ونبداو نخدمو. نقسمو العجينة تاعنا على 2 ونجيبو ال plat اللي راح نخدمو بيه. ها هو ال plat اللي راح نخدمو فيه. نبداو نحطو العجينة تاعنا ونمشيوها في ال plat. بعد ما حطينا الطبقة الأولى نحطو الغرس تاعنا، أنا ماشي درناه بالحلال، ونحطوه direct، وكل واحد كيما يحب يديرو. الان نحطوا الطبقة الثالثة، نهزوا العجينة تاعنا. بعد ما كملنا كل الطبقات درك نبداو نقسموا في الحبات وننقشوا فيهم. نبداو نقصوا في الحبات تاعنا. درك ننقشوا الحبات تاعنا. نكملوا ننقشوا الحبة تاعنا ونخليوها ترتاح نص ساعة هكاك، وهذيك نحطوها في الفور على 200 درجه. وكيما نخرجوها وهي سخونة نحطوا لها العسل. مقرود السنيوه تاعنا c'est bon راهو طاب، شوفوا كيفاه حمار. خرجناه من ال four راهو سخون. درك نحطوا له direct عسل بارد كيما هكا. نحطوا العسل كامل حتى يشرب هذاك العسل، ومن بعد نقصوه، خليوه يشرب بعد نقصوه. مقرود السنيوه تاعنا c'est bon راهو درنا له العسل وخليناه يرتاح. نجربو نقصو حبه. شوفوا كيف ماه، الله يبارك، الحبة طرية. شوفوا كيف ماه، شوفوا كيف ماه، شوفوا. نجربوا، شوفوا كيف ماه طرية، شوفوا. شوفوا كيما يذوب في الفم، الله يبارك. واحد يديرو ما يندموش، يستاهل. سهرات رمضان، يعني واحد يقدر ياكلو في الليل في السهرات. ان شاء الله تجربوا الوصفة تاعنا تاع اليوم وتنجحوا فيها. وكان عجبكم الفيديو تاعنا تاع اليوم ما تنساوش ديروا j'aime على فيديو، تبارطاجيو الفيديو، وتشتركوا في قناة اطباق مريم ليصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله.